شو اللي microprocessor knee؟ ال prosthetics في عندك mechanical اللي هي كله mechanical، ما بتحتاج اي بطاريه، اي processor، اي شيء. وفي ال electronic اللي فيها microprocessor، فيها microchip، فيها motors، فيها كل شيء، فيها بطاريه. هلا ال microprocessor الحلو فيها انه بتخلي ال movement more natural. هلا المشكلة فيها انه البطارية بتقعد بعد استخدامي بشهر واحد بتقعد بس 3 ساعات. المشكلة فيها انه ال price للوحدة بيوصل ل 20 30 الف دولار لل prosthetic الواحده، والبطاريه ما بتفيد. فهلا انا بدي اصلح البطارية مشان بهذا السعر لازم تقدر ترقص، تسبح، او حتى تطير. هلا شو ال hypothesis تبعتي؟ بدي اسوي biomechanical energy harvester. سويت prototypes وكل شيء. شو ال generators اللي بقدر استخدمهم مشان نسوي harvesting لل power من ال body مشان تشحن البطارية؟ في methods كثير. فانا سويت prototype اللي هو بيستخدم ال negative power من ال knee movement مشان generating لل electricity. باخذ هذا ال torque movement، بسوي لها amplification، بوديها على generator، بعدين ال generator بيشحن البطارية. انا هذا ال prototype اللي سويته للرجل الطبيعية، مو prosthetic، فبتقدر تشحنه، بتطلع لك 5 فولتس بس من ال movement العادي. في gear train اللي هو ال amplification لل movement او ال torque. هذا كله ال design المفروض مع ال prosthetic انه يقدر يركب تحت prosthetic cover، فمو بس بيعطيك ال self sustained energy، كمان بيعطيك aesthetic value لل project. فكرة حلوة، بس أنا بصراحة ما فهمت ال solution الموجود حاليا. أنت عم تجيب شيء ثاني تماما، فأنا إذا عندي هذا الجهاز أنا مضطر أشتري وحدة ثانية؟ حاليا هو basically an external device. An external attachment. An attachment to هذا the لانه انا بسوي retrofitting the design، لانه هلا عندي ال product في ال market. بدي احل هذا. طب بس جميل. بالمستقبل انه لازم يكون integration لل device في ال prosthetic hopefully.